السلام عليكم. السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه الحصة. في هذه الحصة إن شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لي كونتيفيكاتور. شنو كنقصدوا بلي كونتيفيكاتور و شنو الدور ديال هاد لي كونتيفيكاتور؟ الوغ كاين واحد جوج ديال الرموز، واحد دو سامبول تيتسمى كونتيفيكاتور. كاين هاد او مقلوبة بحال هكا، هذا تيتسمى كونتيفيكاتور، الاسم ديالو كونتيفيكاتور. كونتيفيكاتور كاينها بالانجلي كونتيفيكاتور existentiel. existentiel. وكاين واحد كونتيفيكاتور واحد اخر اللي هو بحال هكا مقلوبه الفوق، هذه او مقلوبه لقدام تشوف الامام، هذه تتسمى كونتيفيكاتور universel. دي كتسمى كونتيفيكاتور universel. Alors, maintenant, شنو هو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال، شنو كونتيفيكاتور يونيفرسال؟ هذا الرمز هذا وهذا الرمز هذا، مقلوبه هادو فقط اسماء. شنو فقط الان اسماء؟ نشوفوا كيفاش كيتقراو، يعني شنو خصنا نعرفوا بعدا على هاد لي كونتيفيكاتور. الكونتيفيكاتور هما واحد الرموز اللي خصنا نعرفوا شنو الاسم ديالهم، كيفاش كيتقراو وفين تنحتاجوهم. الوغ maintenant قلنا كيفاش كيتقراو هاد او مقلوبه، هاد كونتيفيكاتور اكزيستونسيال. شنو كيتقرا؟ ماشي الاسم ديالو، الاسم ديالو هو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال، ولكن كيفاش تيتقرا؟ alors celui il existe au moins. يعني حنا في الرياضيات فين ما نشوفوا هذا الرمز هذا غادي نقراوه il existe au moins، بالعربيه يوجد على الاقل. il existe au moins. alors هذا الرمز في الرياضيات، نتوما راكم عارفين في الرياضيات شنو الهدف من الرموز. الهدف من الرموز هو اختصار في الكتابه من طبيعه الحال. هذا هو الهدف من الرموز، هو اختصار في الكتابه بحيث تكون واحد التعبير اللي هو صغير في الحجم كيوصل اكبر قدر ممكن من المعرفه. مزيان. اذا هاد الكونتيفيكاتور هذا مقلوبه كيفاش كيتقرا؟ حتى هو كيفاش كيتقرا؟ alors تيتقرا كيلكو سوا، مهما يكون. كيلكو سوا بالعربيه هي مهما يكون، ولا بحال كتقرا ايضا pour tout. كيلكو سوا ولا pour tout، مهما يكون او لا لكل. alors maintenant شفنا شنو هو لو نون ديالهم، قلنا هنا شفنا شنو هو لو نون ديالهم، هنا شفنا كيفاش كيتقراو. maintenant نشوفوا فين تستعملوا هاد لي كونتيفيكاتور، فين تحتاجوا هاد لي كونتيفيكاتور. alors on utilise les quantificateurs, soit le quantificateur existentiel, soit le quantificateur universel. نعطيكم je vous donne un exemple. نعطيكم واحد المثال. مثلا المثال هذا إلا عقلتو قبيله كنا درنا هاد الكتابه هادي x appartenant à R tel que 2x par exemple moins 4 égale à 0. هو بحال هكا tel que 2x moins 4 égale à 0. هنا لاحظوا نشد هاد x هاد لا فاريابل بارتي هاد لونسومبل وغنزيد حداها كونتيفيكاتور باغ اكزومبل اكزيستونسيال، شديت وزيدت هاد او مقلوبه. راه او مقلوبه هادي هو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال. نحاولوا اول حاجه نقراو هاد لا بروبوزيسيون، هاد لينونسي هذا، نقراو هاد لينونسي. كيفاش غادي تقرا؟ غادي تقرا يلا نحاولوا نقراوها عاد بشكل عادي. انا كيفاش غادي تقرا؟ غادي تقرا هذه كتقرا il existe au moins x appartient à R tel que 2x moins 4 égale à 0. نحاولوا نستوعبوها، نحاولوا نفهموها، نحاولوا نفهموا هاد الكتابه هادي.
يعني شنو درنا شدينا اون فونكسيون بروبوزيسيونيل زدنا عليها كونتيفيكاتور ونحاولوا نقراوها ونحاولوا نفهموا المعنى ديالها. الوغ الى قلنا il existe au moins كاين على الاقل واحد اكس في ار اللي كيحقق هذه. ايوا ايماجيني فو واش هادشي فري ولا ماشي فري. عنده معنى سابقا قلنا عنده معنى ولكن دابا واش هادشي بعدا ممكن نحكموا عليه. قلنا il existe au moins x appartient à r et que 2x moins 4 égale 0. كاين على الاقل واحد x اذا ضربتيه في جوج نقصتي منه 4 يساوي لنا صفر. واش هادشي صحيح؟ واش كاين شي عدد في r ضربو في جوج نقص منه 4 يعطيك صفر؟ وي كاين. شكون هو هذا العدد؟ هو 2. كاين واحد العدد x اللي بارتي ا الا ضربتي في 2 اذا ضربتيه في 2 ونقسم من 4 يعطيك صفر اللي هو بالضبط 2. تري بيان. الوغ شنو قدرنا نقولوا على هذه؟ قدرنا نقولوا عليها فري. ça veut dire quoi? ça veut dire قدرنا نحكموا عليها. alors c'est une proposition donc énoncé mathématique admet un sens. هذا le sens est vrai donc est une proposition vraie. proposition vraie. Alors qu'est-ce que vous remarquez? Vous remarquez que si on prend une fonction propositionnelle et si on ajoute un quantificateur par exemple existentiel avant la variable x ou devant la variable x, alors ça devient une proposition. Très bien. دونك الا لاحظنا الا خدينا فونكسيون بروبوزيسيونيل هذا هو كان الهدف ديالنا لو بوت ديالنا الفكره كامله في الاول المفاهيم اللي غنتكلموا عليها هما بروبوزيسيون. دونك شفنا فونكسيون بروبوزيسيونيل ولكن سي جوست بور voir d'autres propositions qui s'expriment de cette méthode, de cette manière. Alors, هذه est une proposition vraie. Il a besoin de la justification. Si, par exemple, je veux justifier le résultat, je voudrais donc car si je prends si je prends x égale à 2, on a 2 fois 2 moins 4 égale à 0 est vrai. Très bien. Alors, maintenant, chauffe-eau, fin qu'on dit les quantificateurs. Alors, fin qu'on dit les quantificateurs, c'est هادشي كنديروهم مع لي فونكسيون بروبوزيسيونيل. نديرو نزيدو مثال اخر هنا. الا خدينا هاد ليكزامبل هذا بحال هكا خدينا بحال هكا درنا 2x نفس الشيء غير au lieu d'ajouter le quantificateur existentiel on a ajouté un quantificateur le quantificateur universel. Alors je lis cet énoncé. لاحظوا كيفاش كتقرا quel que soit donc هذا الرمز هذا قلنا كيتقرا quel que soit ولا pour tout x appartenant à R on a 2x moins 4 égale à 0. pour tout x appartenant à R on a 2x moins 4 égale à 0. لاحظوا حاولوا نستوعبوا هذا لينونسي هذا كيف ما خديتي quel que soit كيف ما خديتي x في R كيف ما خديتي اي عدد خديتيه من R وضربتيه في 2 قسمتي منه 4 égale 0. واش هادشي صحيح؟ اي عدد خديتيه في ا ضربتيه في جوج نقسم من 4 غتلقى 0. واش هادشي صحيح؟ واش اي عدد خديتيه في ا وضربتيه في جوج نقسم من 4 غتلقى 0؟ لا. الا خديتي مثلا غير 5 ما غتحققش. خديتي 5 جوج في 5 هي 10 ناقص 4 عطينا 6 ما عطيناش 0. الوغ هادي فورس. هادي فورس proposition فورس. مي سكي اسونسييل alors lorsqu'on ajoute le quantificateur, il y a la remarque qui est très importante. Lorsqu'on a ajouté un quantificateur, soit existentiel, soit universel, notre fonction propositionnelle devient une proposition. Donc là, quand la définition d'une proposition quand il y a des proposition, les fonctions propositionnelles, quand la définition il y a un énoncé qui contient une variable, qui contient l'ensemble, une valeur pour la variable que tu liens à la proposition. D'abord, une autre méthode pour
trouver ou pour avoir une proposition à partir d'une fonction propositionnelle. Alors, on ajoute un quantificateur, soit existentiel, il existe au moins, soit quel que soit, mais un quantificateur universel. Très bien. حاولوا تستوعبوا هذه مزيان الله يرضيكم. كيما خديتي x في 1 وعاودتي هنا نقسم 4 يطلع 0. لا ماشي كيف اي اكس. ماشي اي اكس عاودتي هنا نقسم 4 يعطيك 0. لا شيء خطأ. دونك بروبوزيسيون فوس. دونك اون جينيرال القاعده هي هذه كونتيفيكاتور بالضبط كنحتاجوهم كنحتاجوهم ملي كنضيفوهم مع فونكسيون بروبوزيسيونيل. الوغ ممكن نديرو بحال هكا كيل سوا اكس ابارتونون ا او بي دو اكس. هذه اون بروبوزيسيون تقدر تكون فري تقدر تكون فوس. دونك يعني ملي كنضيفو واحد كونتيفيكاتور مع فونكسيون بروبوزيسيونيل سا دوفيان اون بروبوزيسيون يعني ممكن نحكموا عليها واش فري ولا فوس. ولا بحال هكا il existe x appartenant à E tel que P de x. وكاينه لا ديرنيير رومارك لا رومارك ممكن نديرو بحال هكا. دونك هذه لا رومارك ممكن نديرو كونتيفيكاتور من هذا النوع هذا. هذه ناخذوه كوم رومارك. كيفاش كيتقرا هذا الكونتيفيكاتور حتى هو اكزيستونسيال ولكن هذا تيعطينا واحد الحاجه تعطينا لونيسيتي. يعني هذه كيفاش كتقرا il existe un unique. هذه كتقرا il existe unique. هذا كيتقرا celui il existe unique. هذا كيتقرا il existe unique. يعني حتى هو ليكزيستونس ولكن واحد ماشي بزاف. هذه il existe au moins. شنو الفرق ما بين هذه وهذه؟ هذه il existe au moins هذه il existe unique. انا نعطيك واحد دي بروبوزيسيون دو زيكزامبل وتفهموا الفرق ما بيناتهم. دابا ملي شفنا هذه بروبوزيسيون كونتيفي يعني لي بروبوزيسيون افيك دي كونتيفيكاتور دونك غادي يكونوا تقريبا يعني فهمنا مزيان شنو هي بروبوزيسيون. وحنا غادي اغلبيه ديال نوتر كيسيون غادي نتعاملوا مع هاد لي بروبوزيسيون افيك دي كونتيفيكاتور. تري بيان. الوغ هذه كتقرا il existe unique un unique par exemple x un unique x. دونك باش ما نطولش عليكم هنا unique x appartient à E tel que P de x. Donc هكا كتقرا هذه. هادشي ce qu'il faut savoir. دابا غادي نقولوا واحد رومارك واحده اخرى. هذا بروبوزيسيون وقتاش كتكون فري باينه هنا quel que soit x appartient à E كيما خديتي x appartient à E P de x يعني اي x كيحقق هذه كيعطيها لك فري. بحال قلتي مثلا هذا كوم اكزومبل بحال قلتي tous les élèves d'une classe ou là de la première année sciences maths tous les élèves de la première année sciences maths مثلا ont une note supérieure à 16 à 17 par exemple ou là واخا كاع التلاميذ ديال سيونس مات عندهم واحد لا نوت اللي فوق 17 مثلا دون لو بروميير كونترول كاع التلاميذ ديال سيونس مات عندهم اون نوت ديال 17. وقتاش كتكون هاد لي فري حتى كيكونوا فعلا كاع لي زيليف جابوا فوق 17 يعني حتى كيكونوا كاع لي زيكس كيفيريفيو هاد لا بروبوزيسيون هادي. الوغ كيل كو سوا اكس ابارتونون ا او بي دو اكس وقتاش كتكون فري حتى كيكونوا فعلا كاع لي زيليمون كيحققوا هادي. هاد il existe au moins x appartenant à E tel que P de x. إلا لقيتي على الأقل واحد في E كيحقق لك P de x غتقول هادي راها فغي. بحال كتقول كاين على الأقل واحد التلميذ في واحد لا كلاس جايب فوق 18 باغ اكزومبل. فوقتاش غتكون هاد لا بروبوزيسيون فغي؟ فوقتاش غتكون هاد الهضره اللي قلت فغي؟ حتى إلا لقينا فعلا كاين ان إليف اللي جاب فوق 18 لقينا على الاقل واحد. اذا كانوا جوج ثلاثه سي با غاف ماشي مشكل ولكن خصك تلقى على الاقل واحد باش يمكن لينا نقولوا est une proposition vraie. Donc si tout ce qu'il faut savoir في هاد الكونتيفيكاتور كيفاش كيتقراو شنو الاسم ديالهم ملي كنضيفوهم مع فونكسيون بروبوزيسيونيل كيرجعوا اون بروبوزيسيون ولكن مازال دوطخ مازال بزاف ديال الحوايج بلان شوز à discuter faire les quantificateurs faire des propositions avec les quantificateurs غادي نشوفهم des exercices يعني les valeurs de vérité نشوفهم des exercices كيفاش les propositions نعرفوا واش vrai ولا fausse يعني des valeurs
يعني لا فالور دو فيريتي واش فري ولا فوس. ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله.